السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أخصائية التخاطب بسمة حسين. النهاردة هنتكلم في موضوع مهم جدا، وهو إزاي أطور ثقة طفلي بنفسه. والموضوع ده اتطلب مننا من أحد الأعضاء. قبل ما نبدأ موضوع الحلقة النهاردة، عايزاكم تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا الجرس. ولازم نفتكر الهدف من القناة بتاعتنا هو التوعية ونشرها بين أمهاتنا لأطفالنا تطلع أصحاء نفسيين. نبدأ موضوع الحلقة النهاردة. أول حاجة، إزاي أطور ثقة طفلي بنفسه؟ في خطوات معينة لازم من خلالها هطور ثقة طفلي بنفسه وهجعله شخصية قوية ومش شخصية ضعيفة، وبل بالعكس ممكن يبقى شخصية يعتمد عليها. أول حاجة، لازم أهتم برأيه، ولازم أحسسه إن رأيه مهم جدا حتى لو رأيي مخالف لرأيي. ممكن أقولها له بطريقة لطيفة إن رأيك جميل وعاجبني جدا، بس إيه رأيك في الموضوع التاني ده؟ أو أقول له رأيي أنا كمان، ونبدأ نحط اختيارات وأخليه يشاركني الرأي. تاني خطوة، إن أنا لازم أركز على نقاط قوة عنده ومركزش على نقاط الضعف فقط. بمعنى إن هو مثلا بيجيب في المدرسة درجات مثلا سيئة في مادة معينة، في مادة تانية هو بيجيب فيها درجة كويسة، لازم أنا أشجعه وأقول له كويس جدا وعايزين الأحسن، وما اقعدش أفضل ألومه بس على الدرجات اللي مش كويسة في المادة دي بس. وفي أمهات ممكن تقولي طب درجات كلها سيئة، برضو مش لازم أفضل ألومه وأفضل ألقي عليه اللوم، أنت فاشل، أنت مش بتنجح، أنت درجاتك أوحش واحد. كل الكلام ده بيأثر بالسلب على طفلي. بل بالعكس، أنا أفهم إيه المشكلة وإيه أسبابها. هل هو ممكن يكون محتاج طريقة تعليم مختلفة، مبسطة بطريقة تانية؟ لازم أنا أدور على المشكلة معاه وأساعده على حلها. في نقطة كمان اللي هي الرضا. لازم أرضى بقدرات طفلي ولازم أقويها، ومهما كانت القدرات دي ضعيفة جدا، يعني أحسسه إن هي مش بالدرجة القصوى إن هي ضعيفة جدا وإنت فعلا شخص ضعيف. بالعكس، أنا لازم أحسسه قد إيه أنت قوي وإنت في نقاط جميلة جدا في شخصيتك. ولازم برضو في نقطة معينة لازم أفهمه الرضا، بمعنى إن هو يعرف إن إحنا مخلوقين مختلفين. يعني بلاش أقارن طفلي بغيره، لا، أنا قارن طفلي بنفسه. يعني أقول له أنت المرة اللي فاتت كنت أحسن، نحاول نتطور المرة الجاية. وفي نفس الوقت لازم يعرف ان في غيره ممكن يكون اقوى او احسن منه، فبالتالي لازم يبقى راضي بشخصيته بس يحاول ان هو يطورها. بمعنى ان هو يقدر ازاي يتعايش مع الحياة ومع زملائه بدون اي تجريح او اهتزاز في شخصيته. في نقطة تانية، وهي ان انا لازم وانا بكلمه لازم ابص له في عينه واهتم برايه جدا. في نقطه كمان مهمه جدا، وهي ان انا المفروض اخلي ابني يلعب رياضه. الرياضه مهمه جدا لتقويه الشخصيه، وفي نفس الوقت بتحسسه ان هو شخصيه مستقله وشخصيه يعتمد عليها وشخصيه ليها كيان كده. فالرياضة مهمة جدا جدا لكل أطفالنا لتطوير شخصيتهم، وبتديهم ثقة عالية جدا بنفسهم، وخصوصا لو حقق فوز في الرياضة ديت أو فعلا كان متفوق فيها. مش لازم أحصر حياة طفلي في نجاحه في المواد التعليمية فقط. في مقولة أنا بحبها جدا وبعترف بيها جدا، اللي هي أنا ممكن يبقى طفلي يعني ضعيف دراسيا ولكنه عنده صحة نفسية قوية جدا، لكن أنا أعمل إيه بطفل ناجح جدا في الدراسة بس شخصيته مهزوزة؟ في نقطة كمان، وهي الاعتذار. إن أنا أعتذر لطفلي لما أغلط. يعني أنا غلطت النهاردة أو شديت عليه شوية، لازم أخده في حضني وأقوله ما تزعلش مني، أنا أسفة. أنا بعلمه ثقافة الاعتذار، ودي ثقافة مهمة جدا لو علمناها للطفل برضه هتقوي شخصيته وتخليه شخصية قوية. غلط هيعتذر وهيعترف بغلطه، ودي قوة مش سهلة خالص. في نقطة كمان، اللي هي إن أنا أدي ابني مسؤوليات. يعني أديله مسؤولية في البيت يعمل مهمة معينة، أو في الشارع ينزل يشتري حاجة معينة، يدي عمه الفلوس ياخد الباقي، يطلب من عمه الحاجة اللي أنا عايزاها، وأشجعه جدا إن هو نفذ المهمة دي بنجاح جدا. دي برضو وسيلة بتشجع الطفل وبتزود ثقته في نفسه. في نقطة مهمة جدا، وهي ضعف شخصية طفلي أو قوة شخصية طفلي، ده حاجة بترجع لي أنا. إيه الأسلوب التعامل اللي أنا اتعاملت بيه معاه سبب ضعف الشخصية؟ هل أنا بزعق كتير؟ أنا بضرب كتير؟ أنا بستخدم التوبيخ كتير؟ بهينه قدام الآخرين كتير؟ الحاجات دي كلها بتسبب طبعا ضعف في الشخصية جدا للطفل.
عشان كده تابعوني في الحلقات القادمة، هنتكلم في مواضيع مهمة جدا بسبب التأخر اللغوي واضطرابات النطق اللي سببها نفسي. عايزاكم تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا الجرس